في كل يوم في كل يوم تقول الأرض يا رب دعني يعني أبتلع ابن آدم إنه أكرم من رزقك وغرم يشكرك وتقول البحار يا رب دعني أغرق ابن آدم إنه أكرم من رزقك وغرم يشكرك تقول الجبال يا رب دعني أطلق على ابن آدم وتقول السماء يا رب دعني أنزل كسفا على ابن آدم قال يا مخلوقاتي أأنتم خلقتموه يقول لا يا ربنا قال لو خلقتموه لرحمتموه دعوني وعبادي من تاب إلي منهم فأنا حبيبهم ومن لم يتف فإني طبيبهم وأنا إليهم أرحم من الأم بأولادها من جاءني منهم تائبا فلقيتهم بعيد مرحبا بالتائبين ومن ذهب منهم عاصيا ناديته من قريب إلى أين تذهب أوجدت ربا غيري أم وجدت رحيما سواه هذه محبة هذا هو الله المحب لعباده وهو الغفور الودود ليس غفورا فقط ولكن الودود وعفوه ويستغرق الذنوب مجرد يعفو عنك يمسحه ولا هو يعفو الذنوب ويمسحه ويثبت منها حسنا ألف أولئك الذين يبدل الله سيئاتهم حسنا يبدل سيئاتك حسنا وعلي من الله يحب التوابين يعني التوابين يعني خطئين وتوابين يخطئ ويتوب يخطئ فوتوات تواب مما من كفرة الذنوب سبحان الله العظيم فهذه المحبة يجب أن تقابل بمحبة ما الذي يريده الله مننا صدق التوحيد صدق الإيمان تحكيم شرع الله في الكون لا يريده مننا إلا هذا لو حكمنا شرع الله في الكون لنحنت لنا البشرية كلها كمنحنت لأسلافنا قال مستشركوا في الأندلس أمتم كنتم هنا على أرض الأندلس لما كنتم لله خلائف ثم خرجتم منها لما أصبحتم على ثراحة طائف فصل قصيرا ناصر لا تقع الله شاهدنا الكرم ناصر بعد هذا فصل كن معه شكرا